السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في القناة ديالنا Développeur Sharp. اليوم غتشوفوا معنا les collections وبالضبط les tableaux مع les listes. غنشوفو كيف نخدمو بيهم، l'affectation ديالهم، l'affichage، كنديرو les boucles عليهم وكل ما يتعلق ب les collections ديالنا ديال هاد الحلقة هادي، les tableaux مع les listes. غنبداو ب les tableaux. باش نديكلاريو طابلو مثلا ديال string اللي هما chaîne de caractères، كنديرو string، نديرو les crochets، نسميوه t مثلا égal new string، نعطيو هاد الكروشي، نعطيو هنا ال maximum ديالها هي مثلا 100. باش نراجوتيو كنديرو t ونعطيو l'indice اللي هو مثلا 0 égal، وكنعطيو string ديالنا بين هاد les guillemets هادو. كنعطيو مثلا هنا le nom ديال ال chaîne ديالنا، نديرو Développeur Sharp، نعطيو مثلا عاود t t 1 égal، نعطيو هنا le nom ديال les administrateurs ديال هاد القناة هادي. كاين اليماني، وكنديرو t 2 égal l'administrateur الركيز. غنجيو l'affichage ديالنا، غنديرو for int i égal 0 يقل من 3، حيت عندنا هنا 3 ديال les enregistrements. غنديرو console point write line t t i، غنغلقو هادي، نديرو هنا console point read line باش تسنى تبقى console واقفة حتى نعطيوها entrée. غنتيستيو ونجربو. ها هي هادي Développeur Sharp اليماني الركيز. عندنا طريقة أخرى باش نافيشيو، هي واحد ال boucle سميتها foreach. Foreach هي كتخدم بلا indice، هي كتزاد بوحدها. غنديرو هنا عندنا الطابلو هذا string، غنديرو string s مثلا in ونديرو t، يعني كتقول واحد string نعطيوه السمية s in في هاد الطابلو هذا t. غنديرو console point write line، نعطيو هنا s، غنديرو لهاد السطر هكا باش ميتافيشاش. غنجربو نشوف. ها هو هذا، علاش ها هو دا افيشنا Développeur Sharp اليماني ركيز، ولكن مشى هكا، هو دا افيشا بزاف. علاش؟ حيت داز على الطابلو كامل. ها هو داز عليه كامل، افيشا كامل. عندنا 3 اللي عامرين وما تبقى خاوي، يعني افيشا 3 العامرين هادو، وهنا vide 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 vide، يعني nul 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 nul، افيشاهم كاملين. هادو les tableaux غنمشيو باش نعمروهم مثلا في واحد ال boucle، باش نديرو واحد ال boucle كتعمرنا طابلو. غنديرو مثلا for int i égal 0 يقل من 100 اللي قلنا هو الطول ديالنا، وان الا مبغيناش نديرو 100 نديرو t point length. T point length يعني الطول ديال الطابلو، هو غادي يحسبو automatiquement. نديرو i plus plus، غنقول له هنا console point write line، نقول له هنا donnez votre chaîne. هنا يقرا لنا، غنديرو t t i égal console point read line point read line. هنا بلا ما نكونفيرتيو لحقاش automatiquement راه كتكون هادي string، هادشي اللي غادي ندخلو له هنا غادي يكون string وغادي يدوز للطابلو. غنديرو واحد ال boucle هنا كتافيشي. هنا باش نافيشيو عندنا كيف حتى هنا بحال هنا، يا نديرو foreach يا نديرو for. من الاحسن نديرو for حيت، ولا نديرو foreach، نديرو foreach ما غاديش نكثرو. Foreach هما كيف كيف، string s in t. هاد s هذا راه ماشي بالضرورة تكون s، تعطي s x، المهم اي نوع عطيتو هنا غادي دوز. نديرو console point write line s. قلنا واحد الحاجة هنا. غنقصو هاد 100 هادي، نديرو فيها غير 5. علاش؟ حيت ما فينا ما نكتبو ندخلو 100 حاجة. نسيو ونشوف. قالك donnez votre chaîne، نعطيوه développeur sharp. donnez votre chaîne، نعطيوه مثلا محمد ركيز. donnez votre chaîne، الحبيب اليماني. donnez votre chaîne، TDI dev. ها هما فيشاو: développeur محمد ركيز، الحبيب اليماني، TD développeur. كيف شفتو هنا، ها هو مشى حتى T point length، يعني الطول ديالو 5 د المرات. automatiquement دار عليها هنا 5 د المرات، وقف هنا. هادي afficha هاد الخمسة اللي عندنا نيت. غادي نمشيو دابا les listes، نكومونطيو هادشي باش ما نوقعوش شي حاجة، باش منبقاش نيكزيكوتيهم حتى هما. من الاحسن غتعاودو هاد الكود هذا باش تعودو عليه، واخا راه ساهل هادشي، ولكن هادشي راه هو الضروري في هاد ال programmation structurée، هي الضرورية في ال PO باش تحكموه وباش تبدا تعرفوا تلعبوا به كيف بغيتو. les listes كنديكلاروهم على هاد الشكل هذا، liste، وكنعطيو هنا type ديالنا string مثلا هنا، ونعطيوها واحد le nom. هاد liste مثلا نسميوها L égale new list string، ولكن هنا كنزيدو لها هادي هاد الاقواس. دابا تعرفوا علاش حتى ندخلوا ال PO، تعرفوا هاد الدور ديال هاد الاقواس هادو. غادي باش كنزيدو في la liste ديالنا كنديرو L هي السمية ديالنا point add، ونعطيو هنا شي حاجة مثلا développeur. كيف لاحظتو développeur sharp، كيف لاحظتو هنا ما كنعطيوهاش ال maximum ديال بحال الطابلو ولا شي حاجة ولا ال matrice، ولا كنعطيوها 100 ولا 200 ولا 1000 ولا 2000 ولا 50 ولا، هنا ما كنعطيوهاش، هي راسها كتحسب هداكشي. غنديرو هنا L point add باش ناجوتيو حاجة اخرى، مثلا اجوتيو TD، هي باش كنافيشيو حتى هي بحال الطابلو، يا نديرو boucle ب l'indice يا نديرو for each. ال boucle for each راه هي زوينة، ولكن المهم كل وحدة كتبقى عندها الامتيازات ديالها حتى ندخلو ال PO غادي نعرفو كل وحدة وفوقاش ممكن تستعملها وفوقاش ممكن ما تستعملهاش. نديرو int i égale 0 يقل من L point count، هادي كدير لها count i plus plus. ال count هو الطول ديالها، غادي يحسبو automatiquement. غنديرو console point write line ونديرو هنا L د i. صافي غتافيشي لنا دابا. ها حنا نتيستيو ونشوفو. ها هي développeur sharp مع TD. عندنا ال boucle قلنا for each، كومونطيو هادي for each. for each غندير لها هكا حتى هي، ندير string LL مثلا in L، يعني واحد string LL من la liste L. غنجيو l'affichage نديرو console point write line LL. هاهي غنتيستيو ونشوفو دابا. هاهي développeur sharp TD. وكيف شفتو كيف درنا هنا les strings في les listes وفي les tableaux حتى هما درنا les strings، راه ممكن دير les entiers، les doubles، les floats، كاع هادوك ممكن تخدمهم ب les listes و les tableaux. الحلقة المقبلة ان شاء الله نشوف فيها ال ArrayList مع dictionary، وشكرا لكم.